السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. واش راكم مع هاد السخانه؟ واش مدايرين فيها؟ واش الناس اللي كانت تعقب الباك، ان شاء الله يا ربي يفرح كل شخص اقرا وتعب. اليوم البنات رايحة نديكم معايا، حنسافر من بلاصه، يعني حنسافر تقريبا من ولاية الى ولاية اخرى، غير باه نروح نشوف le cousin تاعي الصغير وتاني نروح عند ال dentiste. ونقول لك يا حبيبتي ما تنسايش تشتركي لي في القناة وتفعلي الجرس هكا باه يوصلك كل جديد. لهنا كنت خرجت من la gare باه نصور لكم تشوفوا à peu près البلاصة اللي نسكن فيها، et bien sûr تاني باه نروح عند le cousin تاعي، اي باينة بلي ما تروحيش بيديك فارغين sinon يشويني. هنا دخلت le magasin juste à côté باه نشريلو des bonbons ولا des chocolats، لازم يكونوا حلال bien sûr. ومن بعد ما كملت شريت واش حبيت، عاودت رجعت la gare باه نشوف le train تاعي، parce que انا كي شريت le billet déjà لقيتو باللي كان en retard، mais الحمد لله ils ont bien récupéré le retard تاعهم. ما نعرف غير انا اللي عندي هذا المشكل ولا راكم كامل؟ شفتوا البنات، par exemple انا على بالي بلي le train تاعي يمشي على 10 تاع الصباح، تلقاوني نخرج بكري من الدار، تلقاوني نخرج على 7، même اذا على بالي بلي نسكن ربع ساعة من la gare. est-ce que غير انا ولا نتوما؟ لهنا راهو جا ال train وحكمت بلاصتي. هيا لهنا كنت قاعدة وحدي، ومن بعد جاو زوج بنات en face ليا. واش شريت له؟ شريت له هاد les mini choux اللي راهم حلال parce que le goût de saumon. شريت له هاد les chocolats اللي يجيو لداخل بالمارشميلو. شريت له شيبس، قال لي جيبي لي chips، et bien sûr لازم دائما نديو لهم حاجة تكون نافعة شوية. ديت له هاد le mini carnet تاع التلوين، وراهو مليح على الكيف. شتو الالوان، تلقاوه بالارقام، مثلا كل لون عنده الرقم، والرقم هذاك يخير la couleur correspondante باه يلونها. باه هادو هما كانوا الحوايج اللي شريتهم له. وانا كي جيت رايحة نشري سخفت عيانه تاني، قلت والله غير اليوم كلش مباح. رحت شريت هاد les bonbons Ricola، انا يعجبوني parce que راهم sans sucre، et شريت un chips، انا نشتري le chips اللي فيه البصل. لهنا وصلت وين حبيت نوصل، تما وصلت la ولاية ولا le département، oui parce que راني j'ai changé le département. راني نستنى فيهم يجيو يريكوبيريوني. يقول نسا يقول cosmétique. دخلنا انا وياها un magasin parce que le rendez-vous تاعي حتى 16. لهنا هذا البنات هذا هو احسن ماسك مليح surtout للناس اللي عندهم البشرة الدهنية كيما انا. قاعدين نشوفوا à peu près واش كاين واش ما كانش. هنا c'est un côté تاع les parfums اللي ماهمش غاليين بزاف هادو، تلقاو même تاع les enfants، et bien sûr هنا تاني لقينا les déodorants. هنا les déodorants البنات شفتهم لاحظتهم هنايا زادوا في le prix بزاف، vraiment زادوا يعني، mais je sais pas pourquoi، ما والله ما نكذب عليكم. l'essentiel هنا زعما حبت تشري un produit bio، وانا راني قاعدة نشوف، يا تشوفوا شميت لكم هاد وشايا تاع التوت، يعني والله ما شاء الله انا عجبتني vraiment. انا c'est la première fois اللي نشمها parce que انا ما jamais ما نشتيش بزاف التوت. ولا هنا c'était du maquillage راكم شفتوا. ولا هنا رانا رايحين لدارها parce que الله الله حضرت لي المحجوبه، قلت لها راني سخفت على المحجوبه ديري لي المحجوبه، و bien sûr قالت لي حاجة ما تغلى عليك، دارتها لي ورحنا نريكوبيريو l'enfant تاعها parce que il était à l'école. كي خلصنا الغداء رحنا رجعنا le cousin تاعي يقرا بعد ما لعبت معاه وكلش، وجا وقت le rendez-vous ديالي عند le dentiste. فوت le rendez-vous وعطات لي معاها هاد المحجوبه، عطاتني المعونة قالت لي هاكي بردي قلبك، وعطاتني ثاني كيما نقولوا حنايا الكروكي تاع قسنطينه هذا، و bien sûr عطاتني شوية شخشوخه الطفال et des cerises. donc البنات وصلنا لنهاية الفيديو، ما عليا غير نقول لكم الى اللقاء يا اصدقاء في الحلقة القادمة ان شاء الله. سلام.